صباح الخير، صباح النور، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس والصحة تاعكم تكون بخير. la vidéo هذه نضت الصباح لقيتها سجدت بنتي تقرا كما راكم تشوفوا، واني رايحة لشغالاتي. من تماتيك تفكرت اليوم عالزوج كاين un bon match، l'Algérie bien sûr، l'équipe nationale تاع الجزائر. قلت نروح نفرش اموراتي باه نولي نفرج الماتش. ان شاء الله ما يكونش كيما الماتش اللي فات، parce que ما داروش في la chaîne algérienne. ولا نقولوا جميع الفريق الوطني، نقولوا 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله يا ربي يكون هذا العام 2024 كما العام 2019 في الكأس إفريقيا. رانا قلوبنا toujours معاكم، خسرة ولا ربحة كيف كيف. 1 2 3 viva l'Algérie. Bye bye.